عليها. هذه الحلقة خاصة بواحد السؤال كيقول لك اودي انا في واحد البلاصة ما كيوصلهاش ال facteur، ولا ساكن في واحد l'immeuble كيوصلونا الجويان ولكن كيتوضروا، ولا شي واحد كيقول لك اودي انا كنت في واحد العنوان ولكن دابا راني تحولت منه. donc اسئلة بخصوص ال facteur، البريد، العنوان وما جاورها غنجاوبوا عليها بسرعه. بالنسبة للبلاصه اللي كنتي فيها ما كيوصلهاش البريد، هنا راه كاين واحد الحل جد جد عملي، وهو تقدر تشد غتبدل العنوان. يعني انت ملي كتدخل ال site وكتبغي تصيفط كتلقى داك العنوان وانت عارف العنوان واخا صحيح ما كيوصلش ليه، اش غدير؟ غتمشي دير الاجراء ديال ان العنوان خاطئ، دير non، دير عمر ديك cocher ديك la case، valider العنوان خطا وسير عندهم وبدل العنوان. اش غدير في العنوان تم؟ غتحاول دير العنوان ديال شي واحد كتثق فيه، دير اما عنوان ديال الخدمة ديالك فين خدام، ولا شي واحد صاحبك، ولا شي واحد في الوالدين، شي عمك، شي واحد كتثق فيه. علاش؟ لان العنوان انت محتاجو لحاجة وحده، يوصلك فيه داك الجوا. دير عنوان اللي مأكد انه كيوصل فيه الجوا، هكا ملي غيوصل على دوك الناس غتقول لهم يصوروه ولا يشدوا الجوا كاع كامل ويجيبوه ليك، وهذيك الساعة غادي توصل انت بالرقم السري ديالك وتدخل الحساب ديالك وعادي. راه ملي غادي تدخل الحساب جديد ولا غادي تدخل ال site جديد راه ما بقيتيش غتحتاج لهذاك البريد العادي، واخا غتبدلو تقول غيولي على صاحبي ولا كذا، راه غنوليو كنخدموا تما غير بالبريد الالكتروني وبرقم الهاتف فقط، هادشي اللي غيولي خدام تما. بالنسبة لدوك الناس اللي قال لك اودي راه كيجينا وكيتوضر، هنا CNOPS راه ما قالتش لينا بالضبط هاد الفئات هادو اش غيديروا، لانه كاين واحد هامش الخطا عند البريد، ممكن كاع ماشي هذه ديال l'immeuble، ال facture عوض يلوحوا لك انت في العنوان ديالك يلوحوا لواحد اخر، c'est-à-dire انه كاين هذا الاحتمال ديال انه يتوضر ما يوصلكش. هنا واخا CNOPS كي قلت لكم ما قالتش لنا اش غدير، ولكن اكيد انه عندها الخطة الثانية وغادا تعطي واحد الفترة ديال ال rattrapage من بعد. الفترة الاولى راه هي اللي سبق وقلنا ديال التطبيق، التطبيق راه غالبا غيبقى مستمر معنا من بعد ما يطلق ال site واحد 3 شهور 4 ولا شي حاجة بحال هكا. وديك القضية تاع ال rattrapage هو كاينه واحد المسالة ما غاديش نصرح بها حاليا، ولكن متابع واحد الملف اللي فيه هو قيد دراسة، هذاك الملف اللي فيه كاينه واحد الطريقة ديال انهم يتاكدوا من هوية الشخص عبر الهاتف فقط. donc يحيدوا بعد هذه الفترة هذه ديال الناس اللي عندهم عناوينهم صحيحه وكذا يصيفطوا ليهم، ومن بعد غالبا كنقول هنا غالبا هو اجتهاد شخصي يقدروا يدوزوا لهذه المسالة هذه ديال التاكيد من الهوية من خلال الهواتف. هي مكلفة نوعا ما بالمقارنة مع الارسال ديال الاظرفه، ولكن اذا بقى غير العدد قليل غالبا غيفعلوا هذه المسالة هذه. donc حنا راه عندنا تقريبا 1,300,000 منخرط، الا قدروا يحيدوا 1,100,000 1,200,000 بقات غير شي 100,000 منخرط ما وصلهاش، فالعملية اعتقد بسيطة. donc هنا بعجاله الناس اللي كتقول عندها مشكل في البريد او شي حاجة بحال هكا، فهادو حلول اقترحتهم عليكم اليوم، كنتمنى انهم يعاونوكم. تحية عالية لكم جميعا.